يا مساء الخيرات. اليوم أنا موجود في فندق الملكة إليزابيث اللي موجود في دبي. طبعا هو هذا الفندق على سفينة عائمة موجودة في ميناء راشد، وأنا هلق راح أصور لكم السفينة. هاي السفينة اللي وراي هي سفينة الملكة إليزابيث اللي موجودة في ميناء راشد، واليوم هي عبارة عن فندق. رح ندخل شوي لجوا سوا ونعرفكم على المكان خطوة بخطوة. قبل بس خليني أعطيكم جولة من برا تشوفوها كيف. ندخل على السفينة. واو، هذا مدخل السفينة، هيك هيك من الداخل جنن، كثير حلوة. هيك هاي الدرج بين الطوابق، وهيك نطلع لفوق. هلق راح نفوت على مكان جديد نتفرج ونشوف. حرفيا مش عارف شو قاعد بيصير هون وراي، بس مكان كثير كثير حلو، يعني كثير رهيب. هاي الأجهزة للعرض بس شوفوا الإطلالة الخرافية. هاي الملكة إليزابيث. مطعم مع أطلالة ثانية. هاي الإطلالة من تحت، وهذا برج خليفة هون، وهيك رح نكمل جولتنا بالسفينة. شوفوا هاي المناظر، عن جد أجواء سفن والله حيو. هيك طلعنا، لانه طبعا خلصت جولتنا داخل السفينة. صورت لكم تقريبا كل شيء، هيك اشياء مهم وشيء تذكاري، بتقدروا تشوفوهم ضمن الفيديو. وهي اخر لقطة هيك بتكون مع السفينة.